السلام عليكم، شلونكم حبايب قلبي؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. شباب، اكو فد شغله كلش مهمة يعني احب انوه عليها. هسه احنا برمضان، كل عام وانتم بخير ان شاء الله، ورمضان ينعاد عليكم بالصحة والسلامه. شباب، فدوى عينكم حبايب قلبي، العوائلنا الطيبة الكريمه، من تطلع تتسحر انت والمدام مالتك لا تصور الاكل وتنشره بالتيك توك او مواقع التواصل الاجتماعي، لانه اكو ناس فقره ما عندهم ياكلون، تمام؟ فمن يشوفك انت ناشر الاكل والفخفخه والمطعم الراقي، هذا هنا راح تتدمر نفسيته. اكو ناس ما عندهم اكل، اكو ناس يعني يا دوب يجوز يتسحرون ما يفطرون. فهلا هلا بالفقير عمي، يعني ترى الصيام مو رياء ولا تباهي انه تعال شوف انا اليوم والله شكلت، والله انا ما اعرف شنو، والله انا اليوم سحرت بفلان مطعم، والله اليوم فطرت بفلان مطعم، والله اليوم جبت بقلاوه مثلا نقول من الخاصكي. فدوى اروح لكم حبايب قلبي، تحياتي لكم، اخوكم صعب.